صحيت. وكان حبيت اليوم جبت لكم تحلية سهلة وبنينه تشبع الكرش الضعيفة قبل السمينه. المكونات: عندنا قاطو هذا وين نتاع التحلية، عندنا flan نواره بذوق ال fraise، عندنا هذه وين الكريمة اللي تتباع ساشيات هكا ب6000، عندنا زوز ممزوج، وعندنا 200 غرام crème chantilly، عندنا ثلاث حبات fraise للتزيين. شدوا القاطو هذا وين تاع beauty ولا beauty blender ولا شو اسمه، نربوه في ال hachoir ولا شو اسمه، نديروا له شوية زبدة مش عود هشوش شوي، نديروا الزبيط ممزوج في صحن، نزيدوهم زبيط شونتي، ما تزيدوش اكثر ولا اقل، زبيط شونتي، مغارف كبار flan تاع نوارة، ونزيدوهم باطة حليب. نشدو ال batteur نحركو الساعة قبل ما نوضوه، حركية الساعة باش تدخلي المكونات مع بعضهم، ما تطيرش الغبرة، لازم تدخليها مع بعضهم، السائل مع الناشف. حركيها هكاك، حركي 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 حركي، بعدك نوضي ال batteur تاعك هاك، تنوضي هاك، تنوضي هاك، تنوضي هاك، تنوضي هاك، تنوضي هاك، تنوضي هاك، ديري هاك ديري. سرعت الفيديو بالعين ما تغلغوش، راكم في رمضان وعرفكم مشكم طايقين غسل اللماعين والفطور العشوة كلتي واقفة الكوزينة زحفتو. خلطي حتى تنوض crème chantilly، لازم هكا تقلبي الصحن ما تطيحش. نديروها في الفرجيدان، بعدين نشدو مع الكريمة هذه وين نشدو بطا يغرد سكر وهاك الكريمة وكاس حليب والشونتي اللي قعدت ما نطيشوهاش. لازم نشدو جميلة تاعنا ولا كسرونة اللي عندك، نفتحوا الكريمة هذه وين تتباع غير ب6000 برك، وكاين أذواق فيها ذوق ال pistache وذوق ال fraise ذوق الحوش. كبوها ونكبو بطة سكر، بعديك خلاط نديرو النواشف الساعة، بعديك نديرو خلاط الحليب، نديرو الشونتي والسكر وهاك الغبرة، بعديك نديرو لها الحليب، نخلطو النواشف مع بعضهم. خلطي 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 خلطي، بعديك نديرو لهم القلارة تاع الحليب، يكون بارد بارد ياسر، يعني الفضل من الفطور هذاك هو. حرك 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 حرك، بعدين نحطوهم على النار، وكي تحطهم على النار ما تنسيهمش، لازم تقعدي تحركي حتى تعقاد لك. حركي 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 حركي، تك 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 تك، حركيهم، بعدين عقدت لك هكا جات تهبل. طفي عليها النار وحطيها على جنب. نجيب الكريمة تاعنا اللي خدمناها تاع اللي كانت في الفرجيدان، والكيسان هذا وين تاع الحلويات، شريت كوليسة كاملة 37,000، نحيت منهم، نديرهم في صحن. نشدو القاطو تاعنا نديروه كطبقة أولى في الكيسان، ديري مغارف وبعدك رطحيه ليسي هذاك مغارف ونص ندرت باش يجيني يعود باين القاطو. ديريه تك تك تك، تكوني درت له شوية سمن القاطو، تدوش تقولي لي ناشف او ناشف او يغصص او يغصص، لا درت له شوية سمن. راني قلت المرة الأولى لازم نعاودكم، عرفكم الفهم شوية الله غالب. زيد نشدو الكاس الثاني نديرو له زوز مغارف هكاك، رطحي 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 déclaration مش تعود سمحة، رطحي رطحي رطحي، سقميه وعدليه ونظميه باش تجيك مسمحة. تجي هذه في خطبة، تجي في عيد ميلاد، تجي في الدنيا كل. درت كملت الكؤوس الكل، عارفكم تقلقوا تالي راني درتهم كل مع بعضهم، بس عارفكم تقلقوا. شدوا الكريمة نديروها في ال poche هذا وين تاع كيس الحلواني، نديرو فيه الكريمة تاع ال chantilly وال flan، نعمرو هكاكا في الكيسان كيما هكا بيت، تعمريه الكل الكريمة. ربي يبارك اللي خدمتها تمشي معاك بعد، ربي يبارك ربي يبارك. الذيب كله بانا. نديرو الكاس الثاني تيب، كملتهم الكل، بعدين نزيدو نديرو ال poche نديرو فيه هاك الكريمة اللي خدمناها تاع الطابون هذيك الحليب والاخر، نديرو غير هكا في الجناب، ما نزودوش يعني غير في الجناب هكا. القاطو اللي قعد ثاني نديرو بيه الفوق شوي، ديرو ما تزودوش، عندكم تعمروها بعد تقولوا لي بش لازم الكريمة هذيك تخلوها. حطي فك الوسط اللي باين برك، عادلي هكاك، حطي فك الوسط هكاك، نزيد في شوي، رطحي هكاك الوسط، طك طك. نجيبو ال fraise نغسلوه ونقسموه، اللي حابة دير fraise كامل ولا تحب دير شرائح ولا تقصصها، ولا درتها هكا نص مش يجيني سمح يعني. نحطوه هكاك فوق الكاطو اللي درناه، وها هي التحلية. بصحتكم. ديروا لي متابعه على اليوتيوب وعلى الانستغرام، راهم في ال bio نتاع التيك توك. وصح فطوركم وليلة سعيدة وصح سحوركم.